And low rise, and ski mask screaming the block. Every time they pass, all eyes on حاولوا شوية هكا تفكروا ال pâte متاعنا باللي باش ما تتحلش. نسخنوا المقلة متاعنا، ندهنها بشوية زيت، نحطها تطيب. Hey, to my nigga Pac. Live life of a thug nigga till the day I die. Live life of a نطيبوها على ال quatre faces. حاولوا من الجنب الكل نطيبوها مليح باش ما تبقاش معجنة من داخل. هكا حضرت الملفوف متاعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقة، خير من اللي تشروه من برا ب5000 ولا ب6000، ما نعرفش. تعملوه في الدار بمكونات سهلة وبنين على الاخر ونظيف. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette. تابعوني على قناتي مطبخ التونسي مع رانا ديما ب recette جديدة.